السلام عليكم وأسعد الله مساءكم. شوفوا الإخوة الكرام وين وصلنا. شخص يعرض عدة أسلحة بيضاء وسكاكين ويهدد على المباشر، لا خوف لا والو، تقول رانا في غابة زعما عادي، عارض دوك الخدامة يعني في حيط يعني عادي، يهدد في الناس عادي، تقول انت ماناش في دولة. صراحة نطالب السلطات الأمنية التحرك فورا وإيقاف هذه الحثالة، زعما حنا رانا في غابة ولا. شوفوا معنا la vidéo، حكموا وحدكم يعني انتوما اللي تحكموا. او تكيت وما زال حسابكم جاي، بالك تقول لك ودير تهدى وكذا منا، راك enregistré في الورقة. نهار تلحق دالتك، نهار تلحق دالتك ما يشوفوكش وما يسمعوكش ناس، ونحضر في جنازتك. بالك يحط هكذا، بالك شارب الدواء تقول لك بالك هذا. شوف هو على بالكم في رواحكم، دي لحقتوني، دي لحقتوني، على بالكم في رواحكم لحقتوني، دي لحقني انا نحكي les amis تاعي، ناس ال quartier وناس 5 وناس bien، الحمد لله. وتلك الايام نداولها بين الناس، الله مولانا ولا مولى لهم، وخشوهم ولا تخشوني. حطيني بالك ونخاف منك ولا كذا منا. سكسي على طاسو في 2010، سكسي على طاسو في 2011، سكسي على طاسو كي كان DRS في 2012، سكسي على طاسو في 2013 كي دخل ال domaine. ها كد ما كنت انت، كنت هكذا copie.